الناس اللي كيعانيو مع التهاب الحلق والشعاب الهوائيه، والناس اللي كيعانيو مع السعال الليلي. لهذا انا نعطيكم احسن مكون اللي غيساعدكم على تجاوز المشاكل اللي كتعانيو منها، واللي سميتو توسيفون. توسيفون سيرو حفظوا المكونات ديالو اللي كتساعدك على تخفيف اعراض الناجمه عن نزلات البرد والانفلونزا والحساسيه، او امراض التنفس الاخرى مثل التهاب الجيوب الانفيه والتهاب الشعاب الهوائيه، وكيساعد على تخفيف التهاب الحلق والانف، وكيعمل ايضا لتخفيف اعراض احتقان الانف والبلعوم المخاطي. الثمن ديالو كيعمل 13 درهم فاصلة 80. طريقه الاستعمال كنستعملو 10 في الصباح في 12 في الليل. كنتمنى توسيفو يعطيكم واحد الراحه للجهاز التنفس ديالكم، والسلام عليكم.